أغرب طائر ممكن تسمع عنه في حياتك عمره 64 مليون سنة وريحته مفيش إنسان يقدر يتحملها، والطائر ده معروف باسم طائر الهواتزين. وطيور الهواتزين دي رغم إن شكلها يبان ضعيف إلا إن السبب في بقائها لحد يومنا هذا بأعداد كبيرة هي ريحتها الكريهة اللي مفيش حد يقدر يتحملها، وعلشان كده الطيور دي بتلقب بالطيور النتنة. وريحتها النتنة دي بسبب إنها عندها نظام هضم مختلف عن باقي الطيور. فطيور الهواتزين بتهضم الأوراق النباتية اللي بتتغذى عليها عن طريق التخمر البكتيري، فهضم الأوراق النباتية عن طريق التخمر البكتيري في طائر الهواتزين ممكن يوصل ليوم أو يومين، وعلشان كده بينتج عن التخمر ده الريحة الكريهة اللي بتنبعث من طائر الهواتزين.